لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لربكم في أيام دهركم لنفحات ألا تتعرضوا له. والأمة الآن تستعد لتتعرض لأعظم النفحات التي يمكن أن يتعرض لها الإنسان، وهي نفحات القرآن وشهر القرآن. وبهذه المناسبة نقدم تهنئة لأهلنا وآبائنا وإخواننا وأبنائنا من أهل محافظة الفيوم على قدوم هذا الشهر الكريم، وأن مد الله عز وجل في أعمالنا لنعيش أيام هذا الشهر المبارك. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا فيه من الفائزين، وألا يجعلنا فيه من المحرومين، وأن نخرج منه خيرا مما دخلنا فيه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد، أيها الأحباب، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لربكم في أيام دهركم لنفحات ألا فتعرضوا له. ونحن نعيش هذه الأيام ونستعد لنتعرض لنفحات شهر القرآن، شهر رمضان، أعظم النفحات التي يعيشها الناس في عمرهم. وحتى نحسن التعرض لهذه النفحات، حتى نحسن التعامل مع هذا الشهر، لابد أن نضع لنا أهداف أو نيات ننويها ونستعين بالله عز وجل أن نحققها في هذا الشهر الكريم. فنستعرض معا 10 نوايا نسميها النوايا العشر التي نجتهد أن نحققها وأن نخرج بها، ومن استطاع أن يحققها ويخرج بها في هذا الشهر الكريم فهو إن شاء الله من الفائزين الفوز العظيم. أول هذه النيات وهي نية تعظيم شعائر الله عز وجل. يقول الله عز وجل في سورة الحج: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فنحن حين نحسن التعامل مع شهر رمضان وندخل هذا الشهر ندخل بهذه النية، نية تعظيم شعائر الله. وقد علمنا ديننا أن عيد المسلمين الأكبر يوم أن يقيموا شعائره. جعل الله عز وجل احتفالا لإقامة شعيرة الصلاة اليومية يوم الجمعة، جعله يوم عيد لاحتفال يحتفل به المسلمون لإقامة شعيرة الصلاة. وجعل لنا عيد الفطر احتفالا وجائزة لإقامة شعيرة الصيام. وجعل لنا عيد الأضحى احتفالا وجائزة لإقامة شعيرة الحج. هكذا نتعلم من ديننا، نتعلم أن نحيي شعائر الله عز وجل، أن نعظم شعائر الله عز وجل، ولعلنا نلمح ما يكون في الأمة من خير، لأن الأمة نراها تعظم شعيرة الصيام. كيف حالنا لو عظمنا كل شعائر ديننا وكل حدود الله عز وجل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وحد يقام في الأرض خير لأهل الأرض من أن يمطروا 40 صباحا. هذه النية الأولى. النية الثانية وهي نية تغيير النفوس، عملا بقول الله عز وجل: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ونرى ويعلم الجميع أن الله عز وجل يحدث تغييرات هائلة في الكون في هذا الشهر الكريم، كما جاء في الحديث: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. هذا تغيير كبير في الكون، وتهيئة ربانية للكون. لعلنا نتأسى بها ونتعلم بها أن نتغير. لابد أن نتغير، لابد أن يكون رمضان دورة تدريبية لتغيير النفوس وتغيير الأحوال. لابد أن يتغير حال الأخ في شهر رمضان،
لابد أن يغير ما اعتاده من طريقة الأكل وطريقة النوم، من السهر وتضييع الأوقات وكثرة إضاعة أوقات العمر فيما لا يفيد. لابد أن نحسن أن نتعلم هذا المعنى، معنى التغيير، لأنه إن فقهنا هذا المعنى جيدا واستطعنا أن نغير من نفوسنا سيغير الله عز وجل ما بنا. أراد الله بهذا الشهر أن نتغير، فلا بد أن نسعى لأن نتغير. غير الأخ عاداته وغير الأخ أحواله، ولا يمر عليه الشهر كما تمر أيام العام، يضيع العمر دون أن يحسن استثماره. الهدف السادس أو النية الثالثة من نوايانا في شهر رمضان نية جبر الكسر للعبادات والطاعات طوال العام. جبر الكسر، فالعبادات والطاعات كثيرا ما نؤديها مع انشغالنا بمشاغل الدنيا ومشاغل الحياة، فيها كسر، فيها نقص، فيها خلل. تؤدى الصلاة بلا خشوع، قليلا ما يصوم الناس صلاة النوافل، قليلا ما يؤدون صلاة السنن، وهذا يكون فيه نقص في العبادات، نقص في الطاعات. لعلنا بهذا الشهر نجعل من نوايانا الهامة أن نجبر هذا الكسر. جاء في الحديث أنه إذا رفعت الصلاة وفيها نقص يسأل الله عز وجل الملائكة أله نفل، فإن كان له نفل يجبر عنه هذا الكسر. يبقى تكون هذه إن شاء الله هي النية الثالثة، نية جبر كسر العبادات والطاعات طوال العام. النية الرابعة وهي نية تحقيق محبة الله عز وجل، أن نفوز بمحبة الله عز وجل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، ولا يزال وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ورجله التي يمشي بها، ويده التي يبطش بها، وإن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. هنا علمنا هذا الحديث أن محبة الله عز وجل تتحقق بأمرين هامين، وهي من الأمور التي تتحقق في رمضان نستطيع أن نحققها بإذن الله عز وجل. الأمر الأول بحسن إقامة الفرائض، ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وهذه فريضة كبرى من فرائض هذا الدين نستطيع أن نحسن في إقامتها حتى ننال محبة الله. الطريقة الثانية لنيل محبة الله كما جاء في الحديث، وهي ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. أكثر من النوافل واجتهد في هذا الموسم بنية وبهدف أن تنال محبة الله عز وجل. النية الرابعة وهي نية التزود لعام قادم. كان يروى عن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يعيشون بزاد رمضان 6 أشهر ويستعدون له 6 أشهر أخرى، فتكون السنة كلها معهم رمضان. نية التزود، النبي الله عز وجل يقول: وتزودوا فإن خير زاد التقوى، والتقوى هو الهدف الأكبر من الصيام، كما قال الله عز وجل في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم